ضروري ما تسجلي عندك هاد الرغيفات مع عقدة اللوز بلا ما تطحني بلا ما تعذبي. رغيفات مقرمشين وكيجيو من اروع ما يكون، جربي وحكمي. اول حاجة غنبداو بها اللي هي عقده اللوز. كناخذ الزبدة مع المسكه الحرة، السكر، القرفه، ماء الزهر مباشرة فوق النار. ملي كيغلى معنا كنضيفوا اللوز بودره وكنخلطوا الكل مزيان حتى كتجنسنا المكونات. كنضيفوا الجليكوز في الاخير وكنعاودوا نخلطوا الكل، نخليوه يبرد ومباشرة كنحطوه فوق le plan de travail. كنعجنوه بهذه الطريقة. شوفوا معايا العقدة ديال اللوز كيفاش ناجحة. كان ممكن نحتفظوا بها حتى في الفريغو وملي نحتاجوها نستخدموها. كنشكلوهم على شكل كويرات او الشكل اللي بغينا، وممكن نشكلوهم حتى في كعب غزال، كيجيو رائعين جدا. مباشرة ندوزو باش نصوبوا العجين ديالنا. كناخذوا الدقيق مع البيض مع السكر مع الملح مع الخل والزبده وكاس ديال الحليب. كنعجنوا العجين ديالنا، كنشكلوا على شكل كويرات، كنخليوه يرتاح. من بعد ما كيرتاح كناخذوا نشا الذرة وكنبداو نبسطوا فيه بهذه الطريقة هذه. من بعد ما كنبسطوا العجين ديالنا كنقطعوه على شكل شرائط طوليه، وكناخذوا الشريط الاول وكنبسطوه حتى هو بنفس الطريقة. كنحاولوا نحصلوا على ورقة شفافة كيف ما كتشوف معايا.